قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي خلق الأفكار والمعلومات، الذي جعل منها المواد والمجسمات، فلا فكرة ولا معلومة تنطبق عليه. اللهم جنبنا شر التجسيم يا خالق الأفكار والمعلومات، فلا فكرة نستطيع بها التقرب من ماهيتك، ولا معلومة نستطيع من خلالها معرفة أوصافك يا خالق مصطلح الأوصاف ويا خالق المفاهيم، يا من سمى سمات أفعاله التي يفعلها عن طريق أدواته التي تملأ الكون، ما عقلنا منه وما لم نعقل. فيا خالق الأفكار ويا خالق المفاهيم ويا خالق العلوم، اجعلنا نعقل أنك لا تعقل، وأن أفعالك التي تفعلها هي ما يعقل، وأن مفاهيمك التي تخلقها هي التي تعقل. في هذه السلسلة من الفيديوهات يا أخواني سوف نتكلم عن مصطلحات تساعدنا كثيرا في فهم كتاب الله سبحانه وتعالى. ولنبدأ بالبحر. ما معنى ودلالة لفظ البحر في اللسان القرآني؟ يقول العرب: بحرت الأرض، أي حفرت حفرة في الأرض. بحر الحفرة أي حفر الأرض فأصبحت حفرة. وكأنه يقول: جعلت هنالك وسطا فارغا، أي خلقت وسطا فارغ. لتقرأ في القرآن الكريم: والبحر المسجور. فما الذي يسجر؟ أليس الفارغ؟ إذن وما معنى لفظة يسجر ويزجر؟ سجر في اللسان العربي تعني ملأ حتى يفعل، ملأ الشيء ليفعله، فيقال سجر التنور أي ملأه بالنار حتى يصبح مفعلا وقابلا للاستخدام. فتقرأ في القرآن: والبحر المسجور، فتتساءل بينك وبين نفسك: أيعقل أن البحر هو الوسط الفارغ الذي يسجر بالعوامل الطبيعية والذي يملأ بالعوامل الطبيعية؟ ودعك من الفهم الذي يقول لك أن سجر تعني النار. سجر باللسان العربي يعني ملأ لكي يفعل ما كان معطلا. والتنور يملأ بالنار حتى يتفعل. ومن ثم تتقدم في قراءة القرآن وتقرأ الآية في سورة طه: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. إذن هنالك لفظتان: اليم والبحر. ضرب موسى طريقا في البحر يبسا، ولكن عندما غشي فرعون غشيه اليم. فتتساءل: طب لماذا لم يقل الله غشيهم بالبحر؟ لكي تقترب من فكرة أنه ممكن أن يكون البحر هو الوسط الفارغ الخالي من العوامل الطبيعية. ولكن إلى الآن
تكون لست واثق من هذا الفهم، ولكن يكون هذا الفهم محتمل، احتمال أن يكون البحر هو الوسط الفارغ الخالي من العوامل. عندها تبدأ في قراءة آيات البحر، فتكتب لفظ بحر في برنامج الإحصاء، فيدبر لك برنامج الإحصاء كل الآيات، الآية دبر الآية التي ذكرت والتي ذكر بها لفظة البحر، فتقرأ: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، فتتوقف. والفلك التي تجري في البحر، فتتساءل هنا لماذا أصلا الله يريد أن يقنعنا بمفهوم الإله باستخدامه شيء نصنعه نحن؟ فتستنتج أن لفظة الفلك نفسها لفظة دلالية لا تعني بذلك وسيلة النقل التي تستخدم في البحر. وتستنتج أن البحر يجب التركيز ليس فقط على هذه اللفظة بل على ما يأتي معها من ألفاظ. فإذا هنا البحر أتى معه الفلك. لماذا الله يقول لنا شيء نحن نصنعه؟ فتستنتج أنه احتمال أيضا أن تكون الفلك دلالتها تختلف عن الدلالة الإنسانية. فما معنى الفلك أصلا في اللسان القرآني؟ ولماذا أصلا عندما نرجع إلى الأصل سمى العرب وسيلة النقل في البحر في الماء فلك؟ تبحث في معنى هذه اللفظة فترى أن العرب يسمون الفلك، يسمون التل فلكا، فتراقب هذا التل تراه مستدير ومرتفع. طيب العرب أيضا عندما يستخدمون هذه اللفظة كفعل فتعني تحرك باضطراب ميمنة ويسارا، يسارا ويمينا. إذا فلك يعني تحرك باضطراب. فتتساءل هنا أيعقل أن العرب سموا الفلك فلكا أصلا لأنه شيء مستدير ومرتفع ويضطرب مع اضطراب المياه؟ فتستنتج نعم هذه هي. لكن العرب ماذا فعلوا؟ يأخذون معنى من الدلالة الكاملة ويستخدمونه في سياق، ويأخذون معنى في دلالة أخرى ويستخدمونه في سياق، فتضيع الدلالة بمعاني متشرذمة. أما الدلالة الكاملة الفلك تعني كل شيء مرتفع مستدير منتفخ متحرك. طيب الآن أيعقل أن البحر والفلك التي تجري بالبحر هو الماء نفسه الذي يملأ هذا الوسط الفارغ؟ فهو منتفخ مرتفع ويأخذ شكل هذا الفراغ الوسط الفارغ ويجري، لأن الجريان لا يأتي إلا مع الماء، ومن الطبيعي تصنعه. من الأولى من باب أولى أن يقول لك شيء هو يصنعه. فتستنتج أن فعلا قصة نوح والسفينة وذات الألواح والدسر والفلك كل منها يعني معنى معين. ارجع إلى نوح لكي تعلم تماما عن ماذا يتحدث العبد الفقير لله. الآن دلالة الألفاظ في اللسان القرآني دلالة إلهية شاملة تهتم بالدلالة. ماذا يفعل العرب؟ يقولبون الدلالة بقالب جامد، 1 2
أصلا عندما يستخدم العرب هذه الدلالة يستخدمونها استخدام إنساني قاصر. أنت يجب أن تستخدم دلالات وسمات هذه الدلالة الفعلية لتعلم أن الفلك في القرآن الكريم هي الماء الذي يعبئ البحر الذي هو الوسط الفارغ. لا زلت قلق ولا زلت لم تتأكد من هذا الفهم ومستغرب. تقول على امتداد العمر وطول العمر نحن نعلم أن الفلك هي وسائل النقل. يقول لك العبد الفقير لله. طيب يقول الله في سورة نوح أصحاب السفينة، ويقول ذات الألواح والدسر، ويقول الفلك، واتفقنا أنه في القرآن لا يوجد ترادف. ما بس هيك، يقول رب العالمين الجواري التي تجري في البحر كالأعلام. طيب ما الفرق أصلا بين الجواري وبين الفلك؟ والقرآن كتاب ليس فيه ترادف. تعلم أن الجواري كل ما يجري في البحر من ماء، من وسائل نقل، من أسماك ومخلوقات، هذه هي الجواري. الفلك هو الماء فقط الذي يملأ الوسط الفارغ الذي هو ماذا؟ البحر. طيب الآن تقول طيب مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. ماذا تقول أنت؟ يقول لك العبد الفقير لله مرج. اتفقنا أن التركيز لا يجب أن يكون فقط على اللفظة بل على ما يأتي معها من فعل، لأن الفعل بنفس أهمية اللفظة. طيب هل كان للوسط الفارغ أن يمرج إلا أن يكون مسجورا بالماء؟ كيف للوسط الفارغ أن يمرج إلا في الماء الذي يمرج مرجا به؟ إذا مجرد ما قال رب العالمين مرج البحرين، تعلم مباشرة أن هذا البحر لا يمرج إلا إذا كان ممتلئا. طيب يقول لك رب العالمين أيضا بحر لجي. تعلم أن هذا البحر الذي هو الوسط الفارغ لا يمكن أن يكون لجي إلا إذا امتلئ بماذا؟ بالفلك، التي هي ماذا؟ في الدلالة كل شيء مستدير مرتفع منتفخ مضطرب، أي أن الماء هو الفلك في اللسان القرآني. لا يمكن أن يكون هذا الوسط الفارغ لجي إلا إذا امتلئ بالفلك التي تجري به، أي بالماء. طيب بهذا نكون قد اقتربنا من المعنى، لكن سوف نقترب من المعنى أكثر إذا علمنا الفرق بين البر والبحر. البر والبحر، ما هو الفرق بين البر والبحر في اللسان القرآني؟ بغض النظر عن أي شيء يطلق عليه العرب البر، وبغض النظر عن أي شيء ودلالات قاصرة يطلق عليها البشر، يطلقوا على أشياء ويحصرونها في قالب جامد، أي يقولبونها. اتفقنا أن البحر هو الوسط الفارغ الخالي من العوامل الطبيعية. يقول لك رب العالمين لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي. الكلمات معناها العوامل الطبيعية. ارجع من فضلك إلى أقسام الكلام. الكلمة وماذا تعني؟ الكلمة تعني العامل الطبيعي، وسوف نفهم ذلك جيدا جدا بإذن الله
عندما نتقدم في شرح البحر. إذن البحر هو الوسط الفارغ الخالي من العوامل الطبيعية، وتذكر ربط الله للبحر مع الكلمات. البر عكس ذلك تماما، الوسط الذي تملأه العوامل الطبيعية. الآن إذا كان البر هو الوسط الذي تملؤه الكلمات أي العوامل الطبيعية، ارجع إلى أقسام الكلام لتعلم أن الكلمة هي العامل الطبيعي، وأن اللسان القرآني يتحدث بأسلوبه الخاص الذي يترجم في لغتنا العربية بشكل آخر، فالكلمات تترجم في اللغة العربية على أنها العوامل الطبيعية. أما البحر هو الوسط الفارغ الخالي من العوامل الطبيعية. يقول لك رب العالمين: أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ويرسل الريح بشرى بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. فما معنى ذلك؟ أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر. أولا علينا أن نعلم أن الظلمات في اللسان القرآني لا تعني الليل ولا تعني السواد، بل تعني الظلم والزيادة السلبية في الحد. تعني الظلم والزيادة السلبية في الحد، وهو مصطلح معنوي. الظلمات مصطلح معنوي وليس مادي. أيضا النور ليس مصطلح مادي بل مصطلح معنوي. أما الضياء هو المصطلح المادي. لذلك يقول لك رب العالمين: يهدي الله لنوره من يشاء. لو كان النور ضياء لكان قال لك رب العالمين: يهدي الله الناس بنوره، لكن الله قال يهدي الله لنوره من يشاء، لكي تعلم أن النور مصطلح معنوي وأن الظلمات مصطلح معنوي من الظلم، ولا يوجد ارتباطية في اللسان العربي القرآني. فما معنى أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر؟ سوف نعلم بإذن الله. إذا قلنا أن البحر هو الوسط الذي تملأه العوامل الطبيعية أي الكلمات، فيجب أن نفهم أن الظلمات هي من الظلم. إذا كانت ظلمات البر هي سوء العوامل الطبيعية، فما هي ظلمات البحر؟ ظلمات البحر عدم وجود عوامل طبيعية أبدا. ففي البحر الوسط الفارغ الذي لا تملأه عوامل طبيعية، رب العالمين يملأه بالعوامل الطبيعية، فيهدي به الناس عند ملئه بالعوامل الطبيعية. أما البر فهو عندما يحسن لك رب العالمين العوامل الطبيعية الظالمة التي تملأ البر. رب العالمين هنا يحكيك بأسلوب فلسفي أنه أولا خلقك ضمن وسط فيه عوامل طبيعية وليس ضمن وسط فارغ. اثنان، حتى عندما تكون في وسط فيه عوامل طبيعية لكنها ظالمة وزائدة عن الحد من الظلمات، رب العالمين يهديك بماذا؟ بإرسال الريح. ارجع إلى فيديو الريح لكي تعلم أن الريح لفظة دلالية تعني كل شيء أو مجموعة أشياء التي يرسلها الله في مسار معين إلى مكان معين لتحقيق تأثير وهدف له وقع. إذن كيف يهديك الله في ظلمات البر؟ بإرسال شيء معين إيجابي في مسار معين إلى مكان معين لتحقيق تأثير له وقع إيجابي عليك. وفي البحر كيف يهديك الله؟ بإرسال الريح أيضا. كيف؟ أي بإرسال شيء
في مسار واحد إلى مكان واحد لتحقيق أثر واحد له وقع، يملأ فيه البحر بالعوامل الطبيعية. إذا هنا رب العالمين يحكي معك بأسلوب تجريدي، ولا يقصد هنا الماء، ولا يقصد هنا اليابسة، بل يقصد كل شيء. وبهذا اللسان يحكي رب العالمين مع الذي يسكن بالأسكيمو، ومع الذي يسكن بإفريقيا، ومع الذي يسكن بالصحراء، والذي يسكن قرب البحر. أما عندما نقزم معنى القرآن إلى قوالب جامدة، نفهم البحر على أنه بحيرة من الماء، ونفهم البر على أنه اليابسة. طيب، كيف لك أن تقنع إنسان يعيش في الصحراء بهكذا طرح؟ عندما تفهم أن الله يحكي بأسلوب دلالي تحل القضية كاملة. متى هذا؟ عندما تدبر الآيات وتعلم أن البحر هو الوسط الفارغ، وسوف تتوضح الرؤيا بإذن الله. فلا تقلقوا أخوان. يقول الله عز وجل: أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله؟ اتفقنا أن البحر هو الوسط الفارغ الخالي من العوامل الطبيعية، أي من الكلمات. والله ربط الكلمات التي هي العوامل الطبيعية مع البحر في آيتين من آيات الله سبحانه وتعالى، في الكهف وفي آية أخرى. طيب، يحكي رب العالمين عن بحرين بينهما حاجز، أي عن وسطين فارغين. هذان الوسطان بينهما حاجز. فما هما هذا الوسطان؟ رب العالمين برمج الكون، وخلقت أنت لترى ماذا؟ لترى اليابسة ولترى البحر. هكذا خلق الله الكون، برمجه رب العالمين في التكنولوجيا الإلهية على أن تخلق أنت فترى ماذا؟ البر والبحر. أي هنالك وسطان، وسط تملأه الفلك أي المياه، ووسط يملأه الغاز أي الهواء. عندما يفرغ رب العالمين من الوسط اليابس الهواء يصبح بحرا، وعندما يفرغ هذا رب العالمين الوسط الثاني من الماء يصبح أيضا بحرا. تمام؟ إذن خلق الإنسان لا يعلم إلا وسطين موجودان في هذه الحياة. الوسط الأول هو الوسط اليابس الذي هو معبأ بكلمات الله سبحانه وتعالى أي الغاز، وخلق يشاهد وسط آخر معبأ بعوامل أخرى هي الفلك أي الماء. والعجيب بالأمر أن المخلوقات الموجودة على هذا الوسط اليابس تتأقلم وتتفاعل بعوامل معينة، وهنالك الوسط الآخر وهو الوسط البحري الفارغ المملوء بالماء، فيه مخلوقات تختلف تماما عن المخلوقات على اليابسة. إذا أراد الله أن يفرغ هذا الوسط الأول من الغاز يصبح بحرا، أي يصبح وسط فارغ. وإذا أراد أن يفرغ الوسط الذي يحجز الماء أيضا يصبح فارغا، يصبح بحرا. ماذا يريد الله أن يقول لك؟ يريد الله أن يقول لك
أن وسطك الذي تعيش فيه مملوء بالغاز الذي لولاه لما استطعت الحياة. لو فرغ الله هذا الوسط من الغاز لأصبح بحرا، وسطا فارغا ولا ماء، ولن تتمكن بعدها من العيش. طيب هذا الغاز إذا كثفته ماذا يصبح؟ كثف هذا الغاز يصبح الماء الذي يجري في البحر الثاني. إذا الغاز الذي تستنشقه يصبح فلكا أي ماء في البحر الثاني. تمام؟ إذا الماء في البحر، الفلك في البحر ليس إلا غازا مكثفا. إذا البحر الذي هو الوسط الفارغ يملأه الفلك أي الماء. طيب الغاز يكثف فيصبح ماء، إذا البحر تملأه الماء. إذا الماء الذي يملأ البحر ليس إلا غازا تستنشقه كثفه الله سبحانه وتعالى. إذا لا يوجد أي فرق بين الغاز الذي تستنشقه والماء الذي يملأ البحر، وأن الغاز الذي تستنشقه موجود فوق الفلك، موجود فوق الماء الذي يجري بالبحر في البحر. طيب جعل الله بينهما حاجزا فلا يختلط الغاز بالماء ولا يختلط الماء بالغاز. فرغ الغاز من الوسط اليابس يصبح بحرا أي وسط فارغ. فرغ الماء من الوسط الفارغ الذي يملأه يصبح بحرا. سبحان الله رب العالمين يقول لك أسلوب فلسفي. رب العالمين يتكلم معك بالفلسفة ويتكلم معك بصورة إعجازية لا يمكن أن تفهمها إلا إذا فهمت معنى البحر. يا أخواني، معضلة البشرية هي أخذ الأمور بالتلقين. خدعنا عندما أخذنا الأمور بالتلقين ووضعنا ثقتنا بالناس ولم نضعها بالله سبحانه وتعالى الذي يقول إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. عندما يقول الله هذا القرآن حكما عربي صدق. عندما يقول الله هذا أحسن الحديث وليس لغتك صدق. سوف نناقش آيتين في القرآن الكريم ربطت لفظتين هما البحر والكلمات. اتفقنا أن البحر هو الوسط الفارغ، واتفقنا أن الكلمات هي العوامل الطبيعية. فما هي الفكرة التي يريد إيصالها رب العالمين لنا عندما يقول في سورة الكهف قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. هنا أسلوب فلسفي تماما خارق من الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى أنه أنتم تعتبرون أن العوامل الطبيعية هي الأشياء التي أمد بها الكون. يقول الله يا عبادي أنتم تعتقدون أن العوامل الطبيعية التي تملأ هذا الكون هي التي أمدكم بها، أي أنا أمدكم يا عبادي بالعوامل الطبيعية، وأنتم تعتقدون
أنني فقط أمدكم بالعوامل الطبيعية، لكن أنا أمدكم بالوسط الفارغ، العدم، الوسط الفارغ الذي تملأه العوامل الطبيعية. أي أن مفهوم الفراغ هو بحد ذاته مدد من الله سبحانه وتعالى يمد به العباد قبل أن تملأ هذا الوسط الفارغ العوامل الطبيعية المتمثلة بالكلمات. إذن رب العالمين هنا المشكلة أن هذه الآيات كانت تؤخذ مأخذ على القرآن الكريم. ماذا يقصد بهذه الآيات؟ عندما تفهم الألفاظ بشكل دلالي تعلم أن الله يحدثك بلسان فصيح وبليغ جدا، يقول لك أن مفهوم الفراغ أصلا هو مدد من عندي يا عبدي قبل أن تملأه العوامل الطبيعية التي هي الكلمات. الله الآن في الآية الأخرى يقول الله عز وجل: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. العبد الفقير لله كان عليه أولا أن يعرف معنى لفظة الكلمة، فاستنتج أن الكلمة في اللسان القرآني تعني في اللغة العربية العوامل الطبيعية، فحل جزء من المشكلة. طيب كان عليه أن يعرف معنى الشجرة، فعلم أن الشجرة تعني التداخل. الشجرة في اللسان القرآني ترمز إلى التداخل. يمكنك أن تعود إلى فيديوهات التقرب من المعنى القرآني. الشجرة تدل على التداخل، وما كانت الشجرة بين آدم وحواء إلا تداخل محرم وهو الزنا. ويقول الله: لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. الشجار هو التداخل. إذن الشجرة في اللسان إما أن تكون تداخل سلبي أو تداخل إيجابي. طيب من شجرة أقلام، فما معنى القلم؟ القلم عكس الشجرة التداخل، القلم التفرد والتمايز. ما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، أي أن كل واحد منهم كان يميز نفسه ويتفرد عن الآخر، ويقول ما لديه من مؤهلات تؤهله لكفالة مريم. 1. 2 أنت تقول قلمت الشجرة، أي فصلتها عن الزوائد فتميزت وتفردت بشكلها. وكذلك الظفر يقص منه الزوائد فيتميز بشكله ويتفرد بشكله. سمي القلم قلما لأنه يميز الأفكار التي تريدها من مجموعة الأفكار الكثيرة في ذهنك. إذن هذه هي دلالة القلم. الآن أصبح لدينا البحر الذي هو الوسط الفارغ من العوامل، وأصبح لدينا الكلمة التي تعني العامل الطبيعي. حلت هذه الآية التي تقول لك التالي: لو أن ما في الأرض من شجرة أقلام، يعني يقول لك رب العالمين أن ذرة الأكسجين شجرة أم قلم؟ قلم لأنها متفردة. طيب عندما تقول H2O أي ذرتين هيدروجين وذرة أكسجين،
هذا قلم ولا شجرة؟ شجرة. في سورة لقمان إذن يقول الله سبحانه وتعالى: لو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. يقول لك رب العالمين أن الوسط الفارغ هو بحد ذاته مدد من الله سبحانه وتعالى، ويقول لك أن التمايز والتفرع وأن التداخل والتمازج الذي وصفه الله، الذي سماه الله بالقلم والذي سماه الله بالشجرة وعبر عنه بالقلم والشجرة، يقول لك أن كل هذا عوامل، حتى مصطلح الفراغ هو عامل يمد به الله سبحانه وتعالى الكون. فهنا أسلوب فلسفي وطرح فلسفي ليس له مثيل. وبهذا نكون قد انتهينا من فيديوهات البحر وما يعنيه وما تعنيه لفظ البحر وما دلالتها. الآن تستطيع أن تنطلق لتفهم السفينة في سورة الكهف والبحرين ومجمع بينهما عندما يتحدث رب العالمين عن البحر في قصة موسى والعبد الصالح، وكله بإذن الله سوف يعلم بالمستقبل بإذن الله. وتعلم أن السفينة شيء والفلك شيء آخر وذات الألواح والدسر شيء آخر، فتفهم قصة نوح عليه السلام. وتعلم الآن أن موسى عليه السلام لم يخترق قوانين الله سبحانه وتعالى، لأن الله يحاسبنا أصلا إذا اخترقنا قوانينه. فكيف يسمح لموسى أن يغير قوانين الله وأن نقتنع طوال هذا الوقت بأن تلك القصة السندبادية التي قيل بها أن موسى فعل ذلك فشق البحر، فشق الماء إلى جبلين. الله يحاسبنا على اختراق القوانين، فكيف له أن يتلاعب بالقوانين؟ الله دائما يقول لنا: أفلا يعقلون، أفلا يتدبرون. القرآن معنى تقصي الأمور بالنظر ومن ثم مقارنتها. طيب، كيف لي أن أتقصى الأمور بالنظر ومن ثم أقارنها إذا كان الله في كل فترة من الفترات يتلاعب بالقانون؟ ألا يقول الله لنا: قل سيروا في الأرض فانظروا. طيب، كيف لي أن أسير بالأرض وأن أتقرب منك يا ربي وأنت يقال عنك أنك حولت العصا إلى ثعبان بالأسلوب القالب الجامد، وأنت سمحت لموسى أن يشق البحر فصلا وفصلا آخر؟ وكيف لي يا ربي أن أتبين قوانينك في الكون وأنت سمحت لسليمان أن يقول للريح اذهبي وتعالي، وخولته ما لا يحق لإنسان؟ كل هذا نعلمه يا أخواني، ونعلم دلالته عندما تنظرون وتشاهدون فيديوهات سليمان وفيديوهات موسى وفيديوهات نوح. كل هذا بإذن الله سوف تفهمونه. أقول قولي هذا وأستغفر الله. هذا وإن أجرمت فعلي إجرامي.